في ناس بتفتكر إن التربية العسكرية بتعلمك الانضباط أو الالتزام بالمواعيد أو تنفيذ أوامر وبس، لكن أنا خرجت منها بدرس مختلف تماما. أكتر حاجة غيرتني أثناء فترة التربية العسكرية هي إني اكتشفت قيمة أهلي. طول فترة التربية العسكرية كنت بتحمل حاجات كتير. لو عسكري زعق في وشي كنت بسكت. لو اتعاملت بشدة أثناء التربية العسكرية كنت بستحمل، سواء بقى من زمايلي مثلا أو مع العساكر أو مع العميد. لو حسيت بظلم برضو كذلك مع العميد أو العساكر أو مع زمايلي كنت بعدي الموضوع. ليه؟ لأني كنت خايف أشيل الدورة وأعيدها تاني من الأول. كنت ملتزم بكل التعليمات، وساعات كنت بأفور، ساعات مش زي زمايلي. مثلا ممكن يعني يخشوا في بعض، ميسكتوش على الظلم اللي بيحصل ما بينهم، تجاوزات مع بعض، يتجاوزوا مع العميد أحيانا، أو يتجاوزوا مع العسكري. لكن أنا كنت خايف، كنت ملتزم بكل التعليمات حتى لو على حساب راحتي. وساعتها سألت نفسي سؤال واحد: لو أنا أقدر أستحمل كل ده علشان مصلحة مؤقتة، ليه ساعات بتضايق من كلام أهلي؟ وليه ممكن أتعصب عليهم أو أزعل منهم حتى بسرعة؟ الناس دي عمرها ما كانت بتخوفني علشان تذلني، هما كانوا بيخافوا عليا. كل نصيحة كانوا بيقولوها حتى لو أسلوبها مش عاجبني كان وراها خوف وحب. ابتديت أفتكر مواقف كتير ابتديت أفتكر مواقف كتير. افتكرت إنهم كانوا ممكن بيحرموا نفسهم من حاجة علشان يوفروا ليا اللي أنا محتاجه، وده اللي كان بيحصل معايا ومازال بيحصل معايا لحد الآن. افتكرت إن هم كانوا بيخفوا عني همومهم عشان أفضل مرتاح وما يشيلونيش الهم. ويمكن كانوا بيستلفوا أو بيضغطوا على نفسهم عشان يحققوا ليا حاجة نفسي فيها، وأنا أصلا مكنتش أعرف. وفي المقابل أنا كنت بعتبر وجودهم ده حاجة مضمونة. كنت بفتكر إنهم هيستحملوا أي رد فعل مني، لكن الحقيقة إن أقرب الناس لينا هم أكتر الناس يستحقوا مننا الاحترام والكلمة الطيبة والوقت والاهتمام. التربية العسكرية علمتني الانضباط، لكن الحياة علمتني إن الانضباط الحقيقي يبدأ من البيت. إنك تحترم أمك وأبوك قبل ما تحترم أي مسؤول. إنك تسمع لهم بنفس الصبر اللي بتسمع بيه لأي شخص تاني. وإنك تعرف إن في ناس بتحبك من غير مقابل وبتتمنى نجاحك أكتر من نفسها.